شبابنا، ما سألتوني شقد عمر الإمام العسكري انسجن؟ 19 سنة. وانت حتى تعرف الاضطهاد شلون وصل مرحلة بمذهب الإمامية، بالمذهب الجعفري، بشيعة أهل البيت. هاي عوفك من الاتهامات، رافضة، مشركين، غيره من الاتهامات اللي يتهمون بيها، المحاربة لأمتنا، بس أن يوصل يسجن ابن رسول الله وعالم من علماء المسلمين، تقي زكي، يسجنه بعمر 19 سنة لأن اشتبه بي. والله فد يوم كان منو الحاكم؟ الخليفة العباسي المعتمد. اكو رجل دين نصراني يطلعون أئمة الجماعة.